अब मैं जिस हस्ती को स्टेज पे आने की दावत देने जा रहा हूं, कारियुल कुरान, फख्रुल कुरान, फख्रुल कुर्रा, उस्तादुल कुर्रा, और हमारी इस महफिल की जिंद, हमारी इस महफिल की जान, हमारी इस महफिल की रूह, और हमसे इंतहा की मोहब्बत करने वाले हमारे मुरब्बी उस्ताद मोहतरम कारियुल कुरान कारी अब्दुल सलाम अजीजी साहब को वो आए और अपने प्यारे अंदाज में हमारे दिलों को कुरान करीम की तिलावत से मुनव्वर फरमाए। मोहतरम जनाब कारी अब्दुल सलाम अजीजी साहब। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इन अहसनतुम अहसनतुम लिअन्फुसिकुम व इन असअतुम फलहा فإذا جاء وعد الآخرة ليسوءوا وجوهكم وليدخلوا المسجد كما دخلوا أول مرة وليتبروا ما علوا تتبيرا عسى ربكم أن عسى ربكم أن يرحمكم عسى وجعلنا جهنم للكافرين حصيرا إن ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات
الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. بسم الله الرحمن الرحيم. إن أحسنتم أحسنتم لأنفسكم وإن أسأتم فلها فإذا جاء وعد الآخرة ليسوءوا وجوهكم وليدخلوا المسجد كما دخلوه أول مرة وليدخلوا المسجد كما دخلوه أول مرة وليتبروا ما علوا تتبيرا. عسى ربكم أن يرحمكم عسى ربكم أن يرحمكم عسى ربكم أن يرحمكم وإن عدتم عدنا وجعلنا جهنم للكافرين حصيرا. إن هذا القرآن إن هذا القرآن إن القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا.
إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أجرا كبيرا وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا. وكان الإنسان عجولا. وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا
تبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا. وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرا لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا. وكل شيء فصلناه تفصيلا. وكل إنسان ألزمناه طائرا في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا اقرأ كتابك اقرأ كتابك اقرأ كتابك كفى بنفسك
بنفسك اليوم عليك حسيبا. وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا. اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا. اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. من اهتدى فإنما ومن ضل فإنما يضل عليها ولا تزر وازرة وزر أخرى وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا. بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد ووالد وما ولد. لقد خلقنا الإنسان في كبد. بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد ووالد وما ولد. لقد خلقنا الإنسان في كبد. أيحسب أن لن يقدر عليه أحد. يقول أهلكت مالا لبدا. يحسب أن لم يره أحد. ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين. ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين. فلاقتحم العقبة وما أدراك ما العقبة. فك رقبة أو إطعام في يوم ذي مسغبة يتيما ذا مقربة أو مسكينا ذا متربة. ثم كان من الذين آمنوا وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرحمة.
بسم الله الرحمن الرحيم ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون الجحيم ثم لترونها عين اليقين ثم لتسألن يومئذ عن النعيم كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم ثم لترونها عين اليقين ثم لتسألن يومئذ عن النعيم صدق الله العظيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم الله لا إله إلا هو الحي القيوم نزل عليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه وأنزل التوراة والإنجيل من
قبل هدى للناس وأنزل الفرقان إن الذين كفروا بآيات الله لهم عذاب شديد والله عزيز ذو انتقام إن الله لا يخفى عليه شيء في الأرض ولا في السماء هو الذي يصوركم في الأرحام كيف يشاء لا إله إلا هو العزيز الحكيم هو الذي أنزل عليك الكتاب منه آيات محكمات هن أم الكتاب وأخر متشابهات فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله وما يعلم تأويله إلا الله والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا وما يذكر إلا أولو الألباب ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه إن الله لا يخلف الميعاد. माशाअल्लाह, ये थे उस्ताद मुहतरम फ़ख्रुल कुर्रा कारियुल कुरान कारियुल मुकरी हमारे मेहमान खुसूसी मोहतरम जनाब अब्दुल सलाम अजीज़ी साहब। अल्हम्दुलिल्लाह ऐसे महसूस हो रहा था कि जैसे कुरान की तिलावत के दौरान अल्लाह की तरफ से इस मजमे के ऊपर रहमतों की बारिश का नुज़ूल हो रहा हो। बिला इख्तिसार अब मैं नसीहत और दुआ के लिए दावत दूंगा अपने उस्ताद मोहतरम फजीलतुल शेख हज़रत मौलाना अब्दुल्ला सुबहानी साहब को कि वो तशरीफ़ लाएं, हमें नसीहत फरमाएं और खुसूसी दुआ फरमाएं बीमारों के लिए। उस्ताद मोहतरम जनाब फजीलतुल शेख मोहम्मद अब्दुल्ला सुबहानी साहब। टाइम की निज़ाकत और नमाज में ताख़ीर, आप लोगों को दिया हुआ एक वक्त, उसकी पाबंदी करते हुए इंशाअल्लाह नसीहत फिर कभी अब मिल के दुआ करें। अल्लाह ताला इस इदारे को पढ़ने पढ़ाने वाले इंतज़ाम मुआविनीन करने वाले सबको अल्लाह अजर अज़ीम अता फ़रमाए। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया वल मुरसलीन। अल्लाहुम्मा अजिरना मिनन नार अल्लाहुम्मा इन्ना नसअलुकल जन्नतल फिरदौस रब्बिरहमहुमा कमा रब्बयानी सगीरा। अल्लाहुम्मा अश्फि मरदाना मरदल मुस्लिमीन रब्बिरहमहुमा कमा रब्बयानी सगीरा। अल्लाहुम्मा नव्विर कुलूबना बिनूरिल कुरान अल्लाहुम्मा ज़य्यिन कुलूबना बिज़ीनतिल कुरान अल्लाहुम्मा फ़हिम कुलूबना बिफ़हमिल कुरान। सुब्हान रब्बिका रब्बिल इज़्ज़ति अम्मा यसिफ़ून व सलामुन अलल मुरसलीन वल्हम्दुलिल्लाह।